بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معنا في la chaîne تاعنا La Cuisine Facile. اليوم ان شاء الله راح ندير معكم un gâteau froid، gâteau ما يطيبش mais يجي بنين vraiment. بان لي bon راكم تشوفوا في الحوايج اللي راني موجدتهم، بان لي ما كانش اللي ما يعرفش هاد la recette. وش هي؟ بكري كنا نديروه بطريقة زي نخلطو نكعبرو من بعد نكلاسيو في الشوكولا. اليوم ان شاء الله راح نخدموه autrement، راح نستعملو فيه les moules تاع السيليكون اللي داروا فينا حاله وشي entre nous بهاولنا les gâteaux تاعنا وسهلوا علينا شوية الخدمة. انا اليوم خيرت هاد le moule، voilà هاد le dessin style arabesque كيما هكا. اليوم حنخدم فيه. لهنا كيما راكم تشوفوا الشيء اللي نحتاجو، عندي لهنا بسكوي مرحي، انا استعملت داك le biscuit petit beurre برك ولا بيمو ولا واش كاين. لهنا عندي شوية كاوكاو، درت نصف الكمية تاع الكاطو، تسمى عندي لهنا كيلا كاوكاو بزوج كيلات كاطو، مانيش حنكثر فيه المكسرات. ندير فيه شوية حلوة الترك، لهنا يباطا هذيك الصغيرة وشي كي حليتها كيما هكا تبان بزاف، voilà استعملت هذه صغيرة كيما هكا. تقدروا ما تكثروش puisque كاين ناس اللي ما يشتيوش le goût تاع حلوة الترك يتغلب على الحوايج الاخرين. وراح نبلو بال Nestlé caramel، يمد un goût ما شاء الله، والشوكولا bien sûr اللي حنحتاجوها في les moules. اول حاجة نبداو بها نذوبو الشيكولا تاعنا ونعاودو نشوفو واش حنديرو. حطيت الشيكولا تاعي au bain-marie باش تذوب، entre-temps نبداو نوجدو الخليط تاعنا. لهنا عندي الكاوكاو، قلنا زوج كيلات بسكوي، عندي حلوة الترك، نوجد النستله تاعي، bon هنا قبل ما نبدا نلوح النستله لازم نخلطو bien باش نفتت حلوة الترك تاعي، voilà كيما هكا. وكنبداو نضيفو النستله، نحتاجو حاكم روحو الخليط تاعنا ما نبلوهش بزاف. بسم الله كيما هكا، ماهيش لازم تكون طرية بزاف ومش لازم تكون تتفتت، نبلوها باش كي نديرو لها هكا تحكم روحها، voilà voilà كيما هكا. دوكا نروحو نجيبو الشيكولا. ذابت الشيكولا تاعي، de préférence نخليها هكا فوق الماء باش ما تعاودش تجمد لي. دوكا نحط ال moule كيما هاك، بسم الله، وندير فيه شوية. لازم حتى يتغطى لي le dessin اللي لتحت، ماهيش une couche خشينه بزاف وماهيش رقيقه. نزيدو وحده، بسم الله كيما هكا. راكم تشوفوا القيس تاع واحد مغرف، une cuillère à peu près. نكمل نعمر ال moule تاعي كامل، voilà. تكملوا تعمروهم، اخبطوا شوية le moule تاعكم باش كش ما كاين des bulles d'air ولا يخرجوا، والشيكولا تجي معدوله، voilà. دوكا ندخلوا الشيكولا تاعنا للفريجيدير ولا اذا مزروبين لل congélateur. انا حندخلها في ساعة ال congélateur pendant 5 minutes، ولا لازم تجمد bien باش من بعد نضيفوا لها الخليط تاعنا. جبت الشيكولا تاعي البنات، هاي كيفاش جمدت. كي تجمد bien دوكا نهزو كيما هكا، نعدلو bien، on essaie نديروه على قد ال moule. voilà كيما هكا. نزيدو une deuxième، Voilà، بهذه الطريقه. Voilà، هذا وين جبدته من الفريجيدير. دوكا كيما هكا نجبدو شوية باش تنحى الشيكولا من تحت، وندزو ال moule تاعنا من تحت. بسم الله. Voilà، هاي حبه الكاطو تاعنا، هاو كيفاش جا كيما راكم تشوفوا، ما شاء الله، un très joli dessin، عجبني انايا. ها هو كي نزيدو الحبة الثانيه، ولا نجبدو شوية باش تتنحى الشيكولا، وندزو من تحت. Voilà، ها هي كيما راكم تشوفوا يجي ما شاء الله. انا نكمل الحبة تاعي ونعاودو نشوفوها. كيما راكم تشوفوا البنات، ها هو كي الكاطو تاعي واجد، ها كيفاش جا، ها هو كي جا هايل ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. Même le dessin حطه انا عجبني بزاف. الشيكولا الثاني هذه اللي قلت لكم نصحتكم بها اسمها الوجدان، تعطي نتيجة رائعة. Voilà كيما راكم تشوفوا، ها هي كي تبعتوا معايا البنات الطريقة وشفتوها باللي سهلة. المقادير اللي استعملناها ثاني بسيطة، ما فيهاش حاجة كبيرة. نتمنى vraiment انكم تجربوه ويعجبكم. انا دوكا نقول لكم صحة فطوركم، والى الملتقى في وصفه واحدة اخرى باذن الله. وما تنساوش تخليوا لي ارائكم في التعليقات. هيا سلام.